السلام عليكم. عرق النسا او الم الظهر الناتج من عرق النسا الم بنحس بيه كتير جدا، بنحسه في جنب واحد، نادرا لما بنشوفه من الجنبين. الم بيبدا من اخر منطقه الظهر ويبدا يزيد علشان يعدي من وسط عضله المؤخره مثلا، وبيبدا يزيد معاك لحد ما يمسك رجليك كلها. بيزيد معاك لدرجه انك ممكن تحس بتنميل وحرقان في رجليك. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن الاعراض والاسباب اللي انا ممكن اشوفها والعلاج، وافضل 5 تمارين تقدر تعملهم بشكل كبير علشان يقللوا لك من الالم باذن الله طبعا. واهم نقطه، امتى بتحتاج للجراحه. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. مبدئيا بالنسبه للاعراض، هو الم بيبدا في اخر منطقه الظهر، بيزيد معاك ويمسك رجليك او يمسك وسط الرجل كده، بيعدي من المنطقه اللي انت شايفها دي بالظبط، بيبدا يزيد معاك علشان تحس بتنميل وحرقان. الموضوع بيبقى خفيف، بيختفي لمده اسبوع بعد التمارين اللي انا هقول لك عليها باذن الله. ولكن لو زاد معاك بعد اسبوع او لو جالك مره واحده بشكل شديد قوي قوي قوي، ساعتها لازم تروح لدكتور يشوفك، لان ممكن يكون الموضوع ناتج لمشكله اكبر. او لو بدات تحس بمشكله في المثانه، مش عارف تمسك نفسك من دخول الحمام، بتعمل حمام على نفسك اجارك الله يعني، فممكن يكون ده عرض لمشكله اكبر، ساعتها لازم تشوف دكتور. طيب بالنسبه للاسباب، السبب الرئيسي للاصابه دي هو ان العمود الفقري نفسه بيكون فيه الحبل الشوكي. لو في ديسك، لو في انزلاق غضروفي، لو في تكون لنطوءات عظميه، ممكن تبدا تضغط لي على العمود الفقري وبالتبعيه تعمل لي تنميل في رجلي كلها. او ممكن يكون بسبب ورم او مرض السكر، وده نادر ان احنا نشوفه يعني، لان احيانا مرض السكر لو تم تجاهله بفتره كبيره ممكن يحصل لي دمج او تلف في الاعصاب، منها بقى يصيب السياتيك نيرف او عصب النسا. طيب جميل. ايه الريسك فاكتور، العوامل الخطر اللي وجودها بيزود من احتماليه الاصابه؟ العمر. فمع تقدم السن بيحصل تغيرات في الجسم او في الديسك، فممكن تكون او ممكن تزود لي من احتماليه الاصابه. السمنه او زياده الوزن، لان زياده الوزن بتسبب لود او ضغط اكبر على العمود الفقري من ورا، فبالتالي ممكن تزود لي احتماليه الاصابه. وطبيعه شغلك، فلو انت مثلا شغال انك بتشيل حاجات تقيله على ظهرك، لو انت شغال سواق بتسوق فترات طويله جدا او بتقعد فترات طويله جدا، وارد جدا يحصل لك المشكله دي. هو ما فيش بحث علمي اكيد قال ان السواقه فترات طويله او ان القعده فترات طويله بتعمل المشكله دي، ولكن لوحظ ان الناس المصابه بالسياتيك نيرف او بالسياتيكا او بعرق النسا بيكون طبيعه شغلهم فيها الموضوع ده، فربطوا ما بين الاثنين. او ممكن يكون السكر برضو احيانا بيساعد في حدوث المشكله لو ما تمش علاجه بشكل سليم. السكر ما بيتعالجش بشكل سليم قوي، ولكن لو اتبعت نظام غذائي صح، لو كلت بشكل صح، لو ظبطت سكرك في الدم، فانت باذن الله بعيد عن المشاكل دي. طيب جميل. ايه بقى العلاج وازاي احمي نفسي؟ مبدئيا بيبدا معاك الدكتور بمضاد للالتهابات ومسكن للالم وباسط للعضلات، واحيانا الموضوع بيزيد اكتر لو الالم شديد، ممكن يديك يحقنك كورتيزون. وحقن الكورتيزون هنا مش خطر، هو بيقلل من الالم، ولكن لازم تاخد بالك قوي انه انت بتتحقن كورتيزون فان الالم هيختفي فتره ولكنه هيرجع تاني، فلازم بعد ما تخلص تكمل بعلاج طبيعي. تخلص ده تدخل في علاج طبيعي على طول، علشان التمارين، علشان الشغل اللي هيتعمل هيقلل من احتماليه رجوع الالم تاني. كورتيزون مش بيخفي الالم على طول، هو بيخفيه فتره معينه ولكنه ممكن يرجع تاني. طيب جميل. انا بقى بدات احس بالاصابه، اعمل ايه؟ اول حاجه عندي الكولد باك او الايس مساج، هو عباره انك بتعمل مساج بالثلج على ظهرك. طيب بعمله امتى يا دكتور؟ بعمله اول ما تحس بالاصابه. بتعمل الموضوع ده في اول ما تحس بالوجع في ظهرك. بتعمل الموضوع ازاي؟ 20 دقيقه، مش بتحط الثلج مباشر على ظهرك، بتعمل مساج على ظهرك. ازاي؟ 4 دقائق وتريح دقيقه، 4 دقائق وتريح دقيقه، 4 دقائق وتريح دقيقه، 4 دقائق وتريح دقيقه، 20 دقيقه. طيب جميل. عدينا اول يومين او 3 ايام، تبدا تعكس، تعمل هوت باك، او انك بتحط قربه سخنه على ظهرك، او انك بتحط المخده الحراريه على ظهرك. وفي بعض الناس بتعمل فوطه سخنه، انك بتحط ميه سخنه على الفوطه وتعصرها وتحطها على ظهرك لمده قد ايه؟ من 20 ل 30 دقيقه. بتعمل الموضوع ده بعد اول يومين ل3 ايام اللي عملت فيهم الكولد باك او الايس مساج. طيب جميل. تبدا بقى تخش لي بافضل 5 تمارين ان شاء الله هنتكلم عنهم النهارده.
التمرين الاول وهو البريدجنج اكسرسايز، كنا قلنا كتير جدا في حلقات كتير جدا، وهو عباره عن انك بتنام على ظهرك زي ما انت شايف كده بالظبط، وبتبدا تطلع لفوق وتنزل، تطلع لفوق وتنزل. ولازم اقول لك معلومتين هنا. المعلومه الاولى انك مش بتطلع وتنزل بسرعه، انت بتطلع بالراحه وتنزل بالراحه، تطلع بالراحه وتنزل بالراحه. بتعمل الموضوع ده قد ايه؟ من 10 ل 12 مره. طيب وانا بعمل الموضوع حسيت بشد عضلي في العضله الخلفيه عندي في الهامسترنج ماسل، اعمل ايه؟ بتقرب رجليك عليك شويه علشان تمنع الشد العضلي ده من وجوده، بتقربها عليك شويه وتكمل التمرين عادي. بتعمل الموضوع قد ايه؟ من 10 ل 12 مره، من 3 ل 5 مرات في اليوم. تاني تمرين هو انك بتنام على ظهرك بالشكل اللي انت شايفه ده، وبتحط رجل على رجل وتبدا تشد رجليك عليك. طيب بتشد الموضوع قد ايه؟ احنا قلنا ما دام استطاله يبقى 30 ثانيه. بتعمل الموضوع قد ايه؟ من 3 ل 5 مرات، 30 ثانيه وتريح، 30 ثانيه وتريح، وهكذا. بتعمل الموضوع ده على الرجل اللي فيها الالم، فلو انا عندي في الرجل الشمال بعمل في الرجل الشمال، لو انا عندي في الرجل اليمين بعمل في الرجل اليمين. ولكن احيانا بتكون المشكله مش ساياتيك نيرف بس، ممكن تكون الم في العصعص، ممكن تكون مشاكل متركبه مع بعضها، فانا بفضل انك تعمل في الرجلين. بتعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات. التمرين الثالث وهو الكوادريبيت بوزيشن، وقلناه قبل كده هو تمرين القطه، وانك بتقعد زي القطه بالظبط، بتعمل ايدك بالشكل اللي انت شايفه ده. ولازم تاخد بالك هنا من نقطه، انك بترفع ايد يمين مع رجل شمال، ايد شمال مع رجل يمين، وبتثبت في الوضع 15 ثانيه. طيب لو حاسس بوجع، لو حاسس بمشكله وانا بعمل التمرين ده، بتحاول تقلل الدنيا شويه عن طريق انك بتعمل عضو واحد بس، ايدك بس وتثبت، رجلك بس وتثبت، ايدك الشمال بس وتثبت، رجلك اليمين بس وتثبت. طيب حلو، عملت الموضوع بقى سهل، تبدا بقى تعمل الايد اليمين مع رجل الشمال مع بعض، وبتعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات في اليوم. التمرين الرابع هو عباره على انك بتنام على ظهرك بالشكل اللي انت شايفه ده، وهنا معلومه مهمه، انك بتخلي رجليك هي كمان بالشكل ده، وركبتك عامله 90 درجه فليكشن او بالشكل اللي انت شايفه كده كده، وتبدا تطلع على قد ما تقدر، تطلع للاخر وتنزل. طيب وانا بطلع بدات احس بشد والم في المنطقه دي، خلاص اقف لحد هنا وحاول تزود سنه صغيره قوي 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 على قد ما تقدر، وترجع تاني وتطلع وتنزل وتطلع وتنزل. بتعمل الموضوع ده 10 مرات، ولازم تاخد بالك انك بتطلع بالراحه وتنزل بالراحه. التمرين الخامس هو عباره عن انك بتقعد على كرسي، بتقعد على سرير، بتقعد على اي حاجه، وبتشوط رجلك مع رقبتك لورا. طيب ازاي؟ بترجع رقبتك لورا وتشوط برجلك، بتعمل رجلك لقدام، رجلك ترجع زي ما هي، وبتعمل الموضوع بالشكل ده، راسي بترجع ورجلي بتشوط، فهتبقى بالشكل ده. خدت بالك مش شكل ايدي؟ شوفوا شكل التمرين عامل ازاي كده. ايوه بالظبط كده، ترجع راسك لورا وبتشوط رجلك لقدام. بتعمل الموضوع ده 10 مرات. دي بالنسبه للخمس تمارين اللي انت تقدر تعملهم باذن الله في البيت. طيب امتى بلجأ للجراحه؟ بلجأ للجراحه هنا في كذا نقطه مهمين جدا. اول واهم نقطه، لو حصل لي يورينري انكونتيننس، انا مش قادر امسك نفسي من دخول الحمام، تبول لا ارادي، انا بعمل حمام على نفسي ومش بقدر امسك نفسي، دي مشكله لو من الديسك والالم وزاد معاها النقطه دي. او عندي دروب فوت، وهو ان انا ما بقتش قادر اتحكم في مشط رجلي، رجلي بقت تسقط، باجي البس الشبشب رجلي ما بتدخلش جوه الشبشب، ده انا بمشي بالشبشب الشبشب بيتقلع مني، ودي مشكله كبيره الدروب فوت. ثالث بقى واهم نقطه، اهم من النقطتين دول، الفيل تو كونسرفتيف تريتمنت، او فشل العلاج التحفظي او فشل العلاج الطبيعي. فلو انت عملت علاج طبيعي وخدت مسكنات الم بادويه والكلام ده، وعملت التمارين وعملت كل حاجه، وبرضه المشكله ما اتحلتش، ساعتها بتلجأ للجراحة. الجراحة عمرها ما كانت الحل الأول لمشاكل كتير في الظهر. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها بإذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور أحمد الشامي، ما تنساش تتابعنا على الانستجرام، على الفيسبوك، على تويتر. بس كده، سلام عليكم.